خبيب الله زندلهن تشلامي انت ياك يا جو نبر لسوا سامامي لبو إيمان نارما تشكامي صبره جغننتو اجغاس غرامي እንዲህ ያለ ነበር ለገዳይ ታዳሚ ታዋቂ ሻይርም ነበር ገጣሚ መልእክቱ አስደማሚ አድርገምለት በንዲ على خير الخلق يا محمد الهادي لقد جمع الأحزاب حولي وهلبوا قبائلهم واستجمعوا كل مجمع وقد قربوا أبناءهم ونساءهم وقربت من جزح طويل ممنه إلى الله يشكو غربتي بعد كربتي وما جمع العذاب لي عند مضجعي وقد خيروني الكفر والموت دونه فقد ذرفت عيناي من غير مدمعي فزاء العرش صبرني على ما يراد به فقد بدحوا لامي وقد بحث مطمعي ولست بالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مسرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شلو ممزعي እንማረከ ሰሃቦች የዲን ጽናታቸውን ለነቢያችንም ያለው መሐባቸውን ጦር ቀስቶ ጎራዴው ተደቅኖባቸው ነቢዩ ላይ ጉዳት እንዳይደርስባቸው በሞት አፋፍ ሆነው ሲያስቡ ለሳቸው ተነግሮ ተነቦ ማያልቅ ታሪካቸው صبر ጽናታቸው አጃይብ ነው ጉድ على خير الخلق يا محمد الهادي الصلاة والسلام من رب العباد على خير الخلق يا محمد الهادي الصلاة والسلام من رب العباد على خير الخلق يا محمد الهادي እንደዚያው ነበሩ ለርስ በራሳቸው በይነሁም ሩሃማ አለ መሃላቸው አላህ ትልቅ ማረግ ያጎናጸፋቸው በአላህ ቃል ቁርአን ረሰዋል ቀልባቸው كونوا عباد الله إخوانا بلواجه رضوان من الله اسفن بهلاجه انجزيما يالفبته ياو تاريخاجه بزو يستمرنال يكرا سراجه كفال زناجه يا قرآن تولد على خير الخلق يا محمد الهادي ከአላህ እስቲቃማ የተለገሳቸው የእውነት ጎዳና በመከተላቸው የሙሽሪኮች ታዕዚብ ገፈት ቀማሽ ናቸው አላህ ለዚህ ዳዋ ስለመረጣቸው ለሐቅ መስዋዕት የከፈሉ ናቸው የአላህና የነቢዩ ወዳጅ ናቸው አላህ ደረጃቸውን ከፍ አድርገዋል በእንዲህ على خير الخلق يا محمد الهادي يا تولد تاريخ ومن بالزرزر بالترك بكتاب عيالكم يا خبر تاريخ ندقم تاريخ هنا ندايكر يا استاوسن يهونا بلنا ومذكر زاري لايس